عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: هذا شهر رمضان قد جاءكم، تفتح به أبواب الجنة وتغلق فيه أبواب النار وتسلسل فيه الشياطين. فضل شهر رمضان يا أيها السادة: إن شهر رمضان شهر مبارك، شهر عظيم، فيه من الخصائص والمميزات الكثيرة. أولا، شهر العتق من النار، تفتح فيه أبواب الجنة وتغلق فيه أبواب النار. ينادي مناد كل ليلة: يا باغي الخير أقبل ويا باغي الشر أقصر، ولله عتقاء من النار في كل ليلة، ولذلك سمي شهر العتق من النار. ثانيا، فيه ليلة القدر. قال الله سبحانه وتعالى: إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من 1000 شهر. وهذه الليلة هي التي نزلت فيها القرآن الكريم، وثوابها أفضل من ثواب عبادات 1000 شهر. ثالثا، إجابة الدعاء. وشهر رمضان تميز بعبادة الصوم، والصائم لا ترد دعوته كما أخبرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهذا يعني أن دعوته مستجابة. رابعا، شهر القرآن. قال الله سبحانه وتعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. لقد اختاره الله سبحانه وتعالى من بين كل الشهور لإنزال القرآن الكريم هذا الشهر، لذلك سمي شهر القرآن. ولذلك علينا أن نعطي القرآن الكريم في هذا الشهر المبارك اهتماما كبيرا بتلاوته وحفظه ودراسة تفسيره. خامسا، صلاة التراويح والاعتكاف. والاعتكاف يا أيها السادة هو الخلوة والتفرغ للعبادة، بأن ننوي الاعتكاف للصلاة والقرآن والذكر على قدر الاستطاعة. سادسا، شهر الجود والكرم والخير. والجود يعني شدة الكرم والعطاء، وقد كان النبي صلى الله عليه وسلم أجود ما يكون في رمضان، وشهر رمضان تتضاعف فيه الأجور، والجود يكون بالمال وإطعام الطعام، ويكون أيضا بالأعمال الصالحة. سابعا، نيل الشفاعة في الآخرة. لقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة. فيا أيها الأحبة، الصيام ليس فقط ترك الطعام والشراب، وإنما هو الابتعاد عن كل ما نهانا الله عن كذب وغيبة ونميمة، وأيضا الابتعاد عن قول الفاحش. فالصوم صوم عن الأكل والشراب، وصوم الجوارح أي الحواس عن المعاصي والذنوب. رمضان كريم، كل عام وأنتم وإيمانكم وأهلكم بألف ألف خير. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.